من قلب الجامعة الأمريكية ببيروت هالصرح الأكاديمي العريق اللي بيمتد ل 160 سنة. هون الحكاية مش بس عن مباني ومقاعد دراسية، بل عن أشخاص حملوا رسالة العلم وساهموا بصياغة ملامح المستقبل بلبنان والعالم العربي. بهاللقاء ومن ضمن مشروع التاريخ الشفوي لمكتبات الجامعة رح نسلط الضوء على مسيرة الدكتور فضل خوري، الرئيس السادس عشر للجامعة الأمريكية ببيروت. رحلة بدأت كباحث وكطبيب وصلت لرئاسة الجامعة عام 2015 برؤية طموحة للحفاظ على مكانة هالمؤسسة ضمن أبرز الجامعات العالمية. نشأ الدكتور خوري بعائلة أعطت التعليم أهمية كبيرة، كان لوالده الدكتور رجا خوري دور بتشكيل توجهاته. من بوسطن محل ما ولد لبيروت يلي شكلت هويته، تابع دراسته بأهم الجامعات وتخصص طبيب بعلم الأورام. ما يميز هالشخصية مش بس مسيرته الغنية، بل إيمانه العميق بدور الجامعة كمؤسسة بتصنع المعرفة، بتنمي القدرات وبتساهم بخدمة المجتمع. وبخطاب تنصيبه عام 2016 قال: يشرفني أن أقود أعرق وأهم مؤسسة تعليم عالي بالعالم العربي نحو مستقبل أكثر استقراراً وازدهاراً. برغم التحديات ما توقفت إنجازاته عند حدود لبنان، بل ساهم بتوسيع حضور الجامعة إقليميا من خلال دعم مبادراتها وبرامجها الممتدة من قبرص لدبي. أما علميا فبقي للدكتور خوري حضور عالمي بارز بأبحاث السرطان، توج بإدراج اسمه ضمن 100 شخصية الأكثر تأثيرا في علم الأورام لعام 2025. واليوم بعيدة 160 بتوقف الأيوبية عند مفترق تاريخي وين الماضي العريق بيلتقى برؤية جديدة بقودها رجل يؤمن ويعمل بشعار الجامعة لتكون لهم حياة وتكون حياة أفضل. أهلا وسهلا فيك دكتور خوري، بسرنا اليوم كتير ومنتشكرك أنك أعطيتنا من وقتك. رح نبلش بمسيرتك الشخصية، إذا بدنا نحكي عن وين تربيت، وين نشأت، على أي مدرسة رحت. كانت براس بيروت. فيك تخبرنا بليز عن هالمنطقة، كيف عايشتها بهداك الوقت؟ ميرسي ست إيمان. يعني أنا بتذكر جيت بسنة 70، صيفية 70 على لبنان من أمريكا والعاني من وراء حرب فيتنام، وكان في رواق، كان في مثل مناخ مرتاح كتير براس بيروت. إذا لبنان كان عنده مشاكله ما كنا نحس فيهم. صراحة كولد عمري 7 سنين بتذكر شارع الحمراء وشارع جان دارك اللي أنا ربيت عليه، لأنه بناية عائلة أمي على شارع جان دارك. بتذكر الناس جو مرتاح كتير، على اختلاف من الجو اللي كان بالولايات المتحدة وقتها، لأنه كان الجو مكهرب. يعني أمريكا مقسومة بين الناس اللي ضد حرب فيتنام ومع حرب فيتنام. هون ما في حرب، ما في حديث بالحرب على القليل على مستوى ولد. وبعدين المنطقة كلها سوا، بيروت، راس بيروت والأشرفية وين خوال بي وكلها كان في، بدك تقولي يعني كانت بعدها مدة الجلامر والازدهار تبع بيروت من آخر الخمسينات والستينات والسبعينات ماشي. فكولد تشوفي كل هالناس بيعرفوا بعض، بس في مستوى فكري وتعليمي وازدهار اقتصادي. حقيقة شيء كتير حلو كان. وقتها تركت ورجعت لقيتها مثل ما هي لراس بيروت، مثل هاي الصورة اللي عم تحكينا عنها الحلوة انه يعني بس لتركت كان بعد ما صار عمري 5 سنين، وبهالعمر كنت كل الوقت مع أمي أو أمي وأبوي، يعني مع العائلة، عائلة بيي وعائلة أمي. عندي أصحابي من ما أنا صغير كتير، حسين إبش ووليام داغر وراما فارما وليل، هولي أصحابي من ما قبل المدرسة. وعندي خيي أصغر مني. كنت لاقيها
مرتاحة لراس بيروت. بس اللي تغير انه اختبرت امريكا لسنتين. في كتير اشياء كتير حلوة عن امريكا باخر الستينات، بس للواحد بالكي جي 2 بفوتوا الطلاب من الثانوية عم بيحتجوا لأنه ما بدهم يضطروا يحاربوا بالحرب، ينقص الولد. هاي ما كان في منها على القليلة بالمدرسة وببيئة راس بيروت. فهاي الشغلة اللي بتذكرها، إنه تركت جو مرتاح لقدرتي لأفهم وأدرك، ورجعت على جو سلمي ومرتاح على مستوى راس بيروت. وهلأ كيف بتشوف راس بيروت؟ يعني راس بيروت هلأ لسوء الحظ مش مثل ما كانت بالستينات وبالسبعينات، لأنه البلد مش مرتاح. بعدين صار عمري 62، صرت انتبه لأشياء ما كنت انتبه لها كولد. بعدين الناس اللي تهجروا من راس بيروت بهال 55 سنة وأكثر كانوا من الناس اللي يعني ارتباطهم بالجامعة الأمريكية، هي أنا بالنسبة لي هو المكون الأساسي لحضارة راس بيروت. كتير ناس تركوا، خاصة من جيلي، في منهم رجعوا بس رجعوا على سن أكبر. بس الناس اللي أكبر منا، الجيل الأكبر، في كتير منهم يتقاعدوا، في منهم توفوا. فهل علاقة بين راس بيروت والجامعة لا تزال قوية وموجودة. بس راس بيروت ما عندها رهجة مثل ما كان عندها وقت. شو الشيء يعني اللي انتبهت له ما كان قبل تشوفه قبل؟ يعني أصلا الفقر اللي بنشوفه اليوم براس بيروت ما كنا نشوفه بالستينات والسبعينات. مش إنه ما في فقر أبدا، بس الأشخاص على الطرقات اللي ما عندهم شيء يساعدون، أو عم بيشحدوا، أو يعني عيال بكاملها اللي عايزين. ما كنا نشوفها هاي براس بيروت. حكيت عن الجامعة وراس بيروت، بين مزدوجين بيقولوا راس مين يعني على طول فيها التساؤل، مين صنع مين؟ راس بيروت عملت الأيوبي ولا الأيوبي عملت راس بيروت؟ بفتكر للشخص اللي بيهمه الدقة ويعرف التاريخ، الجامعة اللي صنعت راس بيروت. بس هالجو اللي انصنع حول الجامعة براس بيروت لعب بفتكر من أهم الأدوار بازدهار الجامعة، لأنه الجو الثقافي والمفتوح والغير مذهبي اللي كانت الجامعة تعطيها لراس بيروت ولبيروت ككل، تغيرت راس بيروت وتقبلت هالجو وازدهرت. يعني راس بيروت ما كانت كتير مسكونة قبل الجامعة. اجا دانيال بليس ما لقى هالبيوت الكتيرة والمهمة نعرفها من التاريخ. أخذوا هالأرض من كم عائلة، اشتروها وتعمرت راس بيروت حول الجامعة الأمريكية. بس لازم الواحد يكون مخلص ودقيق ويقول إنه هالنمو تبع راس بيروت لعب يمكن أهم الأدوار في ازدهار الجامعة ورسالتها وأبعادها الدولية والعربية. براس بيروت كمان في بيتك السكني وفي الاي سي مدرستك، شو بتتذكر عن الاي سي؟ وشو عطيتك الاي سي غير التعليم العادي اللي كل الناس بتاخده؟ يعني بفتكر من أهم الأشياء اللي عطتني إياها الاي سي هي حضارة راس بيروت والجامعة بالصف. كيف يعني؟ يعني أول شيء الحضارة العثمانية والفرنسوية. يعني لبنان عاش تحتهم، واللبنانيين عاشوا تحت الدولة العثمانية، الإمبراطورية العثمانية والانتداب الفرنسي. صار فيها نوع كيف بدي أقولها، إنه صار الشخص أهم مين بيعرف من ما شو بيعرف. هيدي الجامعة الأمريكية كانت ممتازة بتغيير هالتفكير
والاي سي كان امتداد من الجامعة الأمريكية. ما كان مهم إذا حدا عنده لقب أمير جاي من عائلة، أو حدا غني أو نسبيا طبقة وسطى أو طبقة فقيرة. بالعكس، بالكفاءة بالصف الواحد بياخد حقه. ما في شيء اسمه واسطة، ما في شيء اسمه بي بيعرف كذا ماذا علامات هيك. فكان تعلمت من الاي سي مدرسة حقوية، مدرسة كويسة، مدرسة هاللي العلاقات الشخصية بتنمو، صداقات العمر بتبلش فيها. كمان كان عندنا أساتذة بالإجمال منيح وبعدهم رائعين، يعني تأثيرهم بيأثر علي وكتير غيري لأجيال. فأنا حبيت الاي سي، خاصة حبيت أول كم سنة الابتدائي وبداية المدرسة المتوسطة، وحبيت آخر كم سنة سنة البكالوريا الأولى والثانية، لأنه كان عندي أساتذة وجو نموذجي. بتتذكر حدا من أصحابك أو بعضهم لهلأ حدا منهم أصحاب لإلك؟ يعني كتير من أصحابي كانوا أصدقاء العمر، منهم باسل فلاحان بس توفى. يعني كان هو بعرسي وكان مفروض أنا أكون بعرسه لو ما مرض ابننا وقتها، فما قدرت أجي على لبنان. في ساري عكرة، في وديع نصر الله، مالك وهبي، يوسف عصفور. يعني عندي كتير أصحاب، الأخوين قعوار. عندي كتير أصحاب من الاي سي اللي لا أزال الصحبة معهم وقريب منهم. وفي كمان يعني ناس اللي بخلي علاقة معهم، بس أنا بلاقيها شوي غريبة إنه الليل اللي الواحد بيكون بصفهم وصحبة معهم، بس على كبر بيصير أقرب. بتصير هاي كمان منيحة. باسل فلاحان وقتها تلقيت خبر موته كانت بلبنان أو؟ لا، أنا كنت بأمريكا، كنت بأتلانتا. بس وقت انصاب تلقيت خبر إصابته من أخوه رمزي، لأنه أنا صحبي مع باسل وصحبي مع رمزي. فرمزي كمان طبيب بأمريكا أكبر منا بكم سنة، اتصل فيي وقال لي إنه هو رايح على فرنسا وين كانوا عم ينقلوا لباسل، وإنه شو بدي أعمل أروح. فرحت. دكتور خوري، حضرتك كمان سكنت بيتك السكني كان هون براس بيروت ضمن عائلة مخرجين كمان من الأيوبية، وحتى جدودك من الأيوبية. يعني الأيوبية بتمشي كأن بعروقك، وعطول كان في حكي عن الأيوبية وهيك. أنا بدي أسألك بس عن الوالدين وتأثيرهم بحياتك، وهل محبة الأيوبية أخذتها منهم، وبالتحديد دور والدك، لأن بتقول عنه هلا في كتير ناس بيقولوا قدوتي رول موديل، بس حضرتك بتقول عن الوالد بطلة. وبرسائه قلت مثل ما انقال لهاملت وداعا يا أميري. بقى شو بتتذكر عن هالبيت اللي سكنت فيه، اللي عشت فيه مع هالوالدين؟ بفتكر أهم شيء الأهل فيهم يعملوا للأولاد إنه مش إنه يكونوا قدوة، بس إنه يحبوا أولادهم. وأنا أمي وبي كتير كانوا يحبونا. يعني ما ضروري يقولوا لنا إنه بيحبونا لنعرف. يعني كل لحظة عندهم اللي ما في شغل أو ما في أمور عائلية بدهم يهتموا فيها، لأنه بي الطبيب الوحيد بين العائلتين، فمين ما يمرض كان يضطر إنه يهتم فيهم، من عائلة أمي ومن عائلته. بلبنان العيال الكبيرة بتضلها قريبة. بس يعني أنا بالنسبة لأمي أمي إذا يعني كل إيماني بنفسي أرجح منها ومن خيي ومن بي، يعني من وقت ما أنا كنت صغير، لأنه كنت أقدر أغلط وأمي تآمن في يعني إنه أقدر صلح الغلطة بطريقة مضبوطة. يعني مش إنه نغطي على المشكلة اللي عملناها واللي فتنا فيها، نحلها، ندرسها ونحلها. إن كان بيني وبين خيي اللي يمكن أقرب شخص كان علي
بفتكر قبل ما تزوجت، نحلها بيناتنا. بالعكس، تدخل مش بالإجمال، علمونا نحل مشاكلنا أو أي شيء بيناتنا لحالنا. بس أمي كانت أكتر من هيك. يعني أمي دايما الأولى بصفة أول، بنت تنقل من الأهلية على الآي سي بتطلع الأولى بلبنان، مع أنه صفة كان كلهم شباب. بتعرف تمسك الجو بلا ما نرفز، بلا ما تجور. يعني بتعرف في مثل بالإنجليزي بيقولوا to read the room. بتعرف قراءة الغرفة، بتعرف الناس شو عم بيفكروا، كيف تخلي كل شيء هادي. وبي يعني مش بس مثال، كان صديق لنا، لإلي ولا خي، نضحك ونزعل معه، وهو يزعل منا ويضحك علينا، ونحن نزعل منه ونضحك عليه، يعني نتسلى معه. فكان ما في هالبعد اللي بعض الأشخاص عندهم من أهلهم. إيه مزبوط، الكل كان يحبوا يحترموا يعاملوا باحترام بس هيبة. إيه بهيبة، بس ما كان في هيبة بيننا وبينه. كان لا استعمل كلمة بيروتي، كنا نقرق معه ويقرق معنا، كنا كتير ننبسط معه، ننطره ليجي على البيت. وأمي كمان تعلمنا إنه نحن عندنا مسؤوليات للبيت، لأختنا الصغيرة، لبعض، للمجتمع. يعني إنه نتصرف بكرم وكرامة للغير. تعلمناها منهم اثنيناتهم. بس دكتور، وقت حدا يكون عنده والد صديق هالقد، بلكي بيفقد السند بوقت من الأوقات حتى لو كان كبير. مزبوط هالشي، مزبوط. مثل ما قال لك إدوارد سعيد وقتها تلفن لك وقال لك يعزيك، إنه الواحد بيكبر وقتها، بمعنى إنه بينضج أو وقتها يفقد الوالد. هيك صار معك؟ هيك صار معي. هلا أنا أمي ومريم رطاس سعيد ولاد عمي، يعني مرته لإدوارد بنت عمة أمي، وكتير قراب على بعض، كل عمرهم قراب. نحن بنعرف مريم قبل ما تتعرف على إدوارد، كانت هي وخالتي مريانا أول بيبي سيترز لإلي ولخيي رمزي. وإدوارد كان عنده علاقة كتير منيحة مع بيي، ما يتفقوا على كل شيء بس يقدروا يناقشوا الأشياء، منهم أعز الأصحاب بس في علاقة احترام. بس إدوارد علاقته مع أبوه مثل ما بنعرف من كتابه Out of Place معقدة أكتر، موترة. بس حس إنه لازم يقول لي إنه هو بس لا توفى بيه تغير دوره، تغيرت يمكن رؤيته بالحياة. أنا من وأنا صغير وبي عم بيسلمني مسؤولية، وبلا ما يسلمني مسؤولية أنا بحس بالمسؤولية. يعني بالحرب الأهلية بي ما عنده اتجاه سياسي مع أي واحد من الأحزاب، يعني بحب الكل وما بيكره حدا. فنحن ربينا بنفس هالتفكير، نحب الكل ما بنكره حدا، مش يعني ما بنحاسب حدا على اللي بيقوله وبيعمله. بس كان عنده هالإنسنس، يعني يحكي رأيه والناس بيفسروا، فأنا كنت حس عندي مسؤولية كابنه الكبير إنه معلش خفف هالجراءة، هالصراحة بخطر اللي كنا عايشين فيه بلبنان. فكنت قريب عليه وجرب دايما. علمك الدبلوماسية يعني؟ ما بعرف، بفتكر هو دبلوماسي أكتر مني، بس علمني اتحمل مسؤولية عني وعنه، يمكن بالأول من دون قصد، بس هو تقبل هالشيء. بس دكتور رجا خوري كمان استلم هون محلات، يعني كان اكتنج بريزيدنت جاب وقت، ودين لكلية الطب كمان، يعني كان بموقع قيادي. تعلمت هالشي منه؟ بتفتقد هلا اوقات هيك يعني بيكون في شي موقف بتقول لو بيي هون هيك بيتصرف؟ يعني بيي كان شجاع ومسالم بوقت وين
هالشيم كانوا شوي بشكله خطر عليه، بس كانوا بيفيدوا المؤسسة، ما عنده شيء يخبي. فتعلمت منه هالارتياح، كان مرتاح لنفسه كتير، تعلمتها منه. ما بفكر شو كان عمل هو أو أنا إذا لازم نسق على نهجه لنقول، لأنه الوضع كان بيختلف كتير. يعني وضعه برأيي كان أخطر. فيك تقولي مسؤوليته بتختلف عن مسؤوليتي. نحن وضعنا مش هين، بس ما في حرب أهلية، ونتمنى ما تصير الحرب الأهلية، وما عندنا تصورات إنه بتصير حرب أهلية. فالوقت بيختلف. بس تعلمت كتير منه. تعلمت منه يمكن من أهم الأشياء تعلمت منه إنه بيي كان يحب الناس، يأمن لهم، يعني يمضي تقريبا على بياض للبشر. أنا بتعلم وما بزعل ما بحرد، بس بفتكر وبتعلم من تصرفات البشر، لأنه التصرف أكثر من الحكي. إذا بدنا نقود الجامعة بشوية حكمة، بدنا نفهم مع مين عم نتعامل بكل مجالات الحياة. دكتور خوري، تركت بيروت ورحت للتخصص بأمريكا بمجال الطب وبالتحديد علم الأورام. شو أخذك على هالتخصص اللي كتير صعب، اللي كتير فيه وجع؟ إيمان، أنا ما تركت للتخصص. أنا تركت بعد سنة من الجامعة الأمريكية، نقلت على ييل، مش لأنه فضلت ييل على الجامعة الأمريكية، لسبب واحد، هو علاقتي مع خيي رمزي. يعني هو التشيرمان تبع الفيزيكس وقتها، هاري مافروماتس، بينصح أهلي إنه ما عندهم، لأنه خيي كان الأول بالاي سي، الأول بلبنان، الأول بالبكالوريا دوزيام بارتي، رجع أخذها بعد سنة من ما خلص، كان صار بييل وطلع الأول بمنيح. إنه هو إذا بده يعمل فيزياء نظرية theoretical physics لازم يروح على أمريكا، يا عيال يا برينستون، في كم جامعة. قبلنا بييل اثنيناتنا رحنا. هاي السبب الوحيد اللي أنا رحت مع خيي على أمريكا، لحتى أكون مع خيي أصغر مني، لأنه يعني كنا نكمل فكر بعضنا، ومع أنه ما بنشوف بعض كتير وما بنحكي قد ما بحب، بعدنا ضلت هالعلاقة. رحت عيال ومقتنع أنه بدي أعمل سايكايترست، حكيم نفساني بسموه. ليش؟ لأنه بحب أنا ذاك ولا أزال بحب العلم اللي وراء السايكايتري، بحب الاناليسيس اللي وراء السايكولوجي، فرويد، يونغ. وكنت أقرأ هالأشياء، بس لكنت بالاي سي يمكن كنت أقرأهم أكثر من ما لازم، وما أدرس الدرس اللي التاريخ والجغرافيا. بحب التاريخ بس مش الطريقة اللي كانت تتعلم بالنهج البكالوريا. فرحت على أمريكا مقتنع إنه بدي أعمل سايكايترست، حكيم نفساني. وفت على كولومبيا كطبية مقتنع إنه بدي أعمل حكيم نفساني. إذ وصلت على السنة الثالثة للطب، اللي أول سنة الواحد بفوت على المستشفى وعلى العيادات بعمق. يعني أخذنا كل العلوم البيسك ساينسز، العلوم الأساسية للطب. فت على المستشفى، أول روتيشن عم بعملها بالجراحة، لأنه عرفت إنه ما بدي أعمل جراح. فقلت خلينا نبلش بالجراحة نتعلم. أول مريض عندي هو كان راباي يهودي معه سرطان البنكرياس، وأنا ذاك ما في أي علاج. يعني بلشت طبعا كتلميذ طب بلاحقه، بس أنا مش ماسك علاج، وأنا مش بيعمل قرارات. القرار للأتندنج فيزيشن، للطبيب اللي رئيس الفريق. هيدا الزلمة أنا السيرجيكال روتيشن 6 جماع بيفوت ليلة اللي أنا عم بلش الروتيشن، بيموت ب4 جماع ونص. كل الناس تعرفت على أهله، تعرفت أنا والإنترن اللي كان فوقي اللي هو عم يدرس الجراحة، واليوم جراح بأمريكا.
ما سمعنا غير اشياء منيحة عنه لهالزلمة. مات ب4 أسابيع ونص. يعني شفت انه ما عنا قدرة نعالج هالأمراض، بينما كان في تقدم بعلاج الأمراض النفسانية. هلأ في تقدم، ولليوم بنعوز كتير اشياء لنضلنا نتقدم، بس كان في أدوية إلها تأثير بسرطان البنكرياس أو الرئة أو الفك أو الثدي أو كل. كان التقدم أخف. بلشت فكر، بس بعد 6 أشهر عملت فت بالطب الداخلي. حبيته، حبيت التشريح، وحبيت المعلمين. يعني الأطباء اللي مرقوا علي كانوا أقرب كقدوة، كأمثلة جيدة، من ما تركت العلم النفساني لآخر شيء. هونيك ما منعوني مش بعلمهم بس بإيدائهم كأطباء. كنت لاقي بعضهم مش حاسين مع المريض بالطريقة اللي كنت حس طبيب السرطان آنذاك توم جاريت، وطبيب الكلاوي ليزلي بير، كتير يهتموا بكل شيء بالمريض. يعني المريض يحطوه أول شيء، وتوم جاريت حسه يتضايق يحس مع المريض. خلصت هالسنة الثالثة وسألته لتوم جاريت، قلت له أنا حابب أعمل طبيب بس ركز على العلم. قال لي أهم مختبر بالسرطان لبرني واينستين. فقعدت 6 أشهر بمختبر برني واينستين. كان حظي كبير إنه هو كان مدير مركز السرطان بكولومبيا. حقيقة كان من أهم الناس اللي أثروا علي، لأنه كان لطيف، دمه خفيف. يعني اللي صار نحن وهونيك بيروح على مستشفى جامعي تاني، بيصف السيارة بالجراج تحت الأرض، بيتلقطوا فيه حرامية، بيخطفوه، بيحطوه بصندوق السيارة، بيسوقوا السيارة وبيكبوه بالشارع قريب من بريدج شهير ومش كتير آمن بنيويورك. بينجا وبيرجع. بيصير بيحطوا كاميرات بهالباركينج بألبرت أينشتاين بمونتفيور. قال لي عملت شيء منيح. قبل ما كان في كاميرايات، ومن وراها صار في كاميرايات. فأي شخص تاني بفتكر اللي كنت أعرفه بكولومبيا كان تأثر كتير، ما تغير. فكان عنده حب للعلم. وكنت أطلب منه أنه بدي روح أحضر اجتماع مثلا. رحت بتكساس، رحت فخلص اقتنعت بين هالطبيب وهالعالم طبيب. حبيت السرطان، قررت انه بدي اتخصص بالسرطان. شخصية هالشخص هي اللي أثرت وخلتك تروح لأن حسيت أنه بحس مع المريض. بضل دكتور خوري الطبيب يحس مع مريضه، ولا مع الوقت بيصير رقم أوقات؟ يعني مع السنين أنه بتعالج كذا يوم باليوم، بتشوف كذا حالة، بتضلك عندك هالإحساس بالوجع تجاه المريض ولا لا خلص؟ شوفي إيمان، هذا سؤال كتير مهم وكتير صعب. وتعلمت أكتر بس لبلشت الانترنشيب بالبوسطن سيتي هوسبيتال. إنسانيته لهالحكيم بتزيد إنسانية ولا خلص؟ كل شخص بيعالجها بطريقة. بس أنا يعني وقتها بال89 قررت روح على البوسطن سيتي هوسبيتال. زبط الماتش. حسيت محل اللي حقدر اتعلم علاج الطب. ليه؟ كان عنا من كبار الأساتذة اللي أنا متعلم منه، غادة حشلحان متعلم منه، اسمه جون بلزيكين. هيدا طبيب اندوكرين عالمي مشهور، يعني عنده إنجازات. كان أنا بدي روح ادرس محل أحضر حالي بالطب، بس بعدين انتقل للمختبر. أبوي كان بالمختبر، عالم بالمختبر، بس يطبب مرضى اللي فيهم عندهم مرض الكلاوي، يعني مش
قد مثلا عادل بربيري من أصدقاء العمر، أو معلمهم إدمون شويري اللي كانوا أكترية الوقت بالعيادة وعندهم مختبرات. فقال لي جون بلزيكين، قال لي أنت أحسن أمهر بالطب من ما بتفكر حالك قبل ما تقرر إنه أنت مستقبلك المختبر. أنا برأيي هيدا البرنامج، هالمستشفى المشهورة بوسطن سيتي هوسبيتال، المستشفى المديني، اللي كانت بالماضي واحد من كل 4 عمدة لكليات الطب يتخصصوا فيها جزئيا أو كليا، وواحد من كل 6 chairs of medicine يتخصصوا فيها. اللي هالمستشفى يمكن أنت مش سامع فيها، بس نحن كلنا سامعين فيها. إذا ما بدك تضلك بكولومبيا، بدل ما تروح على إحدى المستشفيات المتخصصة كتير، روح غمق بالطب. قلت له أوكي. حطيت البوسطن سيتي هوسبيتال عالية بلستة المستشفيات، وثاقبت إنه بيعملوا ماتش مثل سبيد ديتينج بين الكمبيوتر، الواحد وين شو هن المستشفيات اللي بحطهم والمستشفيات كيف بتصنف الأشخاص. حقيقة هال3 سنين كانوا كتير مهمين لإلي، لأنه تعلمت كم درس لجاوبك. أول درس إنه الطبيب اللي ما بيحس، ما بيعاني مع المريض، ما حيقدر يصير قدوة بممارسة الطب. مستحيل إذا بتخلي هالمسافة البعيدة بين الطبيب أو بين الممرض والممرضة والمريض، حتعامليهم بطريقة بعيدة، اللي ما حياخدوا منك كل شيء بيعزوه. أنت ما حتتعلمي وتاخدي منهم الاشياء اللي بتخلي الطب والتمريض يكونوا مهن حقيقة رائعين. فأنا بهال3 سنين مش بس مع مرض السرطان، مع مرض السيدا اللي وقتها أنا ذاك ما في علاج اللي عم نقدر نخلص حياة حدا، عم نقدر شوي نطول حياة مرض السيدا، شوي نطول حياة مرض السرطان إذا ما اكتشفنا المرض بكير السرطان وقدرنا نعمل عملية. خلتني أقرر إنه بدي أتقرب على هالمرضى. هونيك تعلمت شيء يمكن حتى أهم من تعلمته بالطبية. ليه؟ لأنه كان أنا ذاك بعض مرضى السيدا يعني ما بعرف كيف أقولها homosexuals، شو الكلمة بالعربي؟ المثلية الجنسية. المثلية الجنسية. أنا بالنسبة لي متعلم من أمي وبيي إنه ما اعتبر إنه صح أو غلط أي نوع حب في بين رجلين أو امرأتين وبين رجال. ما في أحكام، ما في ما بحكم عن الناس، الناس. بس الكل بيتعلم، كلنا بنتعلم إنه هاللي عم بيع مخدرات ويأذي الغير لازم نحكم عليه. تغيرت عقليتي كطبيب، لأنه اضطريت عالج المرضى. بعضهم كانوا مش بس بياخدوا المخدرات الاي في دراجز، بعضهم كانوا عم بيبيعوا ويسوقوا المخدرات. بطلت حاسب حدا على تصرفه، لأنه هاي مش شغلتي كطبيب عالجهم، كون معهم، صير قريب عليهم. فهيدي اللي غيرتني، اتليست غيرت لي رؤيتي بالطب. بس دكتور، قد ايه بيساعد المريض هيدا الشيء؟ كتير بيساعد المريض بالأخير، خاصة بالوضع اللي منشوف كتير لسوء الحظ من المرضى بالمستشفيات العامة بأمريكا. المريض مرات ما في عنده عائلة، ما في عنده حبيبة أو حبيب، ما في عنده حدا. إنه حب العائلة يكون حدا حده، هيدا بيعطي يعني فرق هالاشياء كتير. يعني مرض السرطان يعني كتير مرض صعب، وفيه يفقد الأمل الواحد. المجتمع اللبناني بيلتف حول الضعيف والفقير والمريض، خاصة المريض. مش كل المجتمع، بس العائلة والبيئة. ما بينترك الشخص بالطريقة اللي بينترك بالولايات المتحدة بالغرب لحاله قدام هاجس مرض
مثل مرض السرطان أو أمراض الدم أو السيدا. فبيصير المريض يعوز علاقة صريحة مفتوحة عاطفية صديقة مع الطبيب ومع ممرضة، يمكن أكثر حتى من العازي هون بلبنان وبالعالم العربي. دكتور، ستودنت بده يعمل يتخصص بالطب السرطان، شو بتعطي نصيحة؟ بتقول له هول الاشياء اللي عم تقلنا اياهم حضرتك هلا، انه اذا ما ضليت انسانة، اذا ما ضليت اذا بدك تفقد هالحس مع المريض، احسن ما تفوت تعمل هالتخصص لانه بيوجع، لانه يعني أنا بفتكر إنه الحكيمة أو الحكيم اللي بدهم يتخصصوا بالأمراض الصعبة مهما تكون، الفالج، مرض القلب المتقدم يعني المتدهور، heart failure، السرطان، الأمراض اللي فرصة الشفاء مش مأكدة منها أكيدة ومرات ضئيلة، بده يقدر مش بس يكون إنساني مع المريض، بده يتبنى هالدور الحكيم، مش بس الطبيب الحكيم، يعني بده يكون يعرف العلم والعلاج، وكمان بده يكون متقبل ومنفتح على شو أكتر شيء بهمه المريض. وأنا بقول للطلاب اللي بيجوا لعندي هلأ، أنا بيجوا كتير منهم بيجوا لعندي كرئيس الجامعة ولا جرب افتح لهم أبواب، ومش غلط نحن بنفتح لهم أبواب، بس القليل اللي بيجوا بيحكوني عن علاج السرطان وحياة كعلاج سرطاني، لأنه عندنا أطباء بالجامعة الأمريكية ممتازين لأنهم قدوة وفيهم يكونوا أمثلة لهم. بنصحن إنه يعني في حدود لكل العلاقات طبعا، بس الواحد لازم يكون إنساني، لازم يكون متقبل لهالمريض شو الموضوع اللي بده يفتحه، إذا بيفتح قلبه ويحس مع هالمريض بتجربته. دكتور خوري، حضرتك بعدك متابع بالأبحاث بهذا الدومين، وبدنا نقول لك مبروك كمان انتخبت أو درج اسمك ضمن 100 شخصية الأكثر تأثيراً بعلم الأورام. شو بيعني لك هيدا الشيء؟ ووين صرنا نحن المرض؟ يعني معقول نوصل لوقت نكون عالم خالي من مرض السرطان؟ يعني بلاقيها صعبة إنه العالم يكون خالي من السرطان، لأنه بنعرف إنه السرطان صار له موجود يمكن من أيام الفراعنة المصاروي، بس ما كنا نعرف نخصصه. بس بفتكر فينا نخفف عدد المرضى اللي عندهم سرطان، مثل ما نشوف مثلا بالولايات المتحدة، بس بالتدقيق على early detection وبتخفيف التدخين يعني الوقاية بالأمراض السرطانية قد ايه نسبتها؟ لأن في أمراض إنه إذا بتتوقع منيح عن جد تتجنبها، بس بالسرطان قد ما توقت معقولة خلص إنه اللي بده يمرض بالسرطان بيمرض ولا لا؟ أكترية أنواع السرطان ما فينا نمنعها 100% بس بالوقاية، بس فينا نكتشفها أبكر ونشفي المريض أكثر بنسبة كتير أعلى إذا اكتشفنا المرض أبكر. وفي تقدم بالوقاية، في تقدم بالكشف المبكر، في تقدم باهت بالعلاجات التوجيهية والعلاجات المناعية. فتغير كتير على 30 سنة اللي أنا خلصت تخصصي وبلشنا نمارس من الطب من 31 سنة. كتير تحسنت الأوضاع، كتير قدرنا نحسن فرص المرضى اللي عندهم سرطان إنه يعيشوا أكتر. فهاي من أهم الأشياء اللي بحب نتقدم فيها، إنه مش بس نشفي الكل أو نمنع السرطان،
بس إنه الناس اللي عندهم سرطان يعيشوا حياة طبيعية مثل ما صار اليوم مثلا مرضى اللي عندهم سيدا بيعيشوا حياة طبيعية بس بياخدوا دواء. نتمنى نوصل لهالمرحلة مع الأكثرية الكاسحة بالناس اللي عندهم مرض السرطان وأمراض الدم. دكتور خوري، من المواجهات الأمراض السرطان وهيك لمواجهات تانية بحياتك اللي هي القيادة بالأيوبي، وقت استلمت بال2015 2016 كان العيد 150 للأيوبي، وامتدت 10 سنين نحن بالعيد 160، بس كان في كتير تحديات. شو أبرز التحديات وكيف واجهتهم، وشو اللي هيك اللي خليك تثبت بهال10 سنين من وراء كل هالشي اللي صار بالبلد؟ يعني بفتكر كلهم كانوا تجارب محرزة إيمان. يعني أول شيء بس لا استلمت كان في، ما بفتكر كان ثقة الأساتذة والطلاب بالإدارة ومجلس البورد اوف تراستيز، مجلس الأمناء، على المستوى المطلوب. اشتغلنا أول شيء إنه نرد إنه نجرب نوحدهم مع إنه المعنى اللبناني للميثاق شوي بيحزن، بس ميثاق مبني على رسالة الجامعة، ما كانت هيني، بس أول سنة اشتغلنا فيها. بعدين بلشت التجارب تتراكم من 2019. الثورة كان في خطر شخصي بفتكر، لأنه صار حكي مأذي مقصود، روقناها شوي. بس هذا الشيء خليك بلكي تنتبه مرة تانية ولا؟ خليني إنه اتعلم إنه كل كلمة بقولها فيها تتفسر بكتير طرق مختلفة، منهم مأزية، منه يعني لا كنت حس قبلها من 2016 إنه في أشياء، في الناس في أفكار فيها تسوق. يعني إحنا بعصر الكونسبيرسي ثيوريز يعني بس لا، ب 2019 آخرها كان في خطر، تعودنا عليها. اجى الانهيار الاقتصادي حقيقة كان مفاجئ ومؤلم. فرد وقت اجت جائحة كورونا، فرد وقت اجت حكومة لسوء الحظ هاللي على قليل المستوى العلاقة بين رئيس الوزراء وبيني وبينه وبين مجلس الأمناء وبينه مش على المستوى المطلوب. يعني هذا كان شيء مؤسف ومؤلم لإلي شخصيا، لأن كانت العلاقة منيحة، مش ممتازة بس منيحة إلى آنذاك. فلأول مرة في حكومة لبنانية عم بتواجه الجامعة الأمريكية، بفتكر أول مرة بتاريخنا. فرد وقت صار انفجار المرفأ. انفجار المرفأ صار بوقت كتير صعب، بس صار بعد ما أخذنا أصعب قرار أخذته أنا بالجامعة الأمريكية، اللي كان صرف بعض الموظفين، وأخذناه بناء على فهم اقتصادي واضح إنه الجامعة مع حجم اللي عم نكبر فيها المستشفى والمشروع الطبي اللي تبنوا المجلس الأمناء بال 2010 بشكل خطر على الجامعة. بيرجع أوقات هيدا الموقف هيك على ذاكرتك بتقول يا ريت ما أخذته؟ لا ما بفتكر كان في خيار. بفتكر لسوء الحظ اضطرينا إنه نحسب الحسابات لنجرب نحمي قد ما فينا الموظفين والأساتذة والطلاب، ونخلق شبكة اجتماعية لنحمي هاللي حنصرفهم، لأنه هن كمان أبناء العائلة، أبناء وبنات العائلة. لا ما عندي فكرة إنه الخيار غلط، لا وقتها ولا اليوم. بس طبعا الجو والغضب
الاشياء اللي انقالت وانساقت مؤسفة. ودغري وراها بعد 17 يوم اجا انفجار المرفأ اللي ما حسبت حساب قديش تأثيره على اللبنانيون. تأثيره على اللبنانيين كان كتير أسوأ من ما أنا تصورت، بما أنه طبطوا بيوتهم على عيالهم. 300,000 شخص دمروا أو تأثروا بيوتهم. هلأ بنشوف هلأ أضرب بكتير حرب، بس افتكر أنا ذاك يعني كانوا الناس بدهم حدا يلوموه، يعني بس للواحد بينقصف من دولة بيقول هيدا عم يقصفني. بس انهيار الاقتصاد وانفجار البور عم بيفتشوا عمين يلوموا، ما عم بيلاقوا غير دولتهم فاشلة وما قادرة. فوقتها نحن خسرنا تقريبا 39% من الأطباء، 35% من الأساتذة، 33% من الممرضين والممرضات. هيدا كان كانت أصعب سنتين. كل شيء صار من وراء كان صعب مش هين، بس بفتكر أصعب وقت كان سنة 20 بالنسبة لإلي. بس هيدا بيعطي مناعة أوقات إنه تمرق بهالقد الصعوبات لمراحل انهيارات تانية رجعت صارت. يعني بفتكر ما في شيء عملناه بحياتنا اللي كان هين، إذا بكون صريح يعني. ولا الوقت بأمري كان هالقد سهل، لأنه كان مستوى الطب كتير ضئيل. طب السرطان بمستشفى وجامعة اللي الطب كإجمال ممتاز، فكان علينا أنه نرفع مستوى الطب والعلم في مجال السرطان والأمراض الدم. فالتجارب ما بيعملوا مناعة، بس بيعلموك للتجربة الأخرى، لأن الواحد دايما بيغلط. سألتيني إذا أنا عندي أشياء بحب غيرها. لا، يعني ما في، الواحد بيغير اللي بيقدر، بس بياخد القرار وبيمشي لقدام. الأكبر خطأ إنه ما يعمل قرار. تاني أكبر خطأ ما يتعلم من الأغلاط ومن القرارات المنيحة واللي ما بتمشي مثل ما الواحد بيتمناها. ضلنا بنتعلم من كل مشكلة وكل تجربة. على كل حال ما توقفتوا قدام هالتحديات الكبيرة، ونحن بعيد 160 للأيوبي في إنجازات كتير أكتر. فيك تخبرنا عن هالإنجازات، وبالتحديد أنا بعد الإنجاز الكبير لأنه بين اللي صار بين الأيوبي واليو اس جي، أنا بعده إنجاز لأن عطول بالمؤسسات بيكون في تنافس. حضرتك لغيت هيدا الشيء، بالعكس تعاون صار فيه، وهيدا مش بس لطالب الأيوبي أو طالب اليو اس جي، هيك هيدا الروح يعني لكل الطلاب بيتأثروا فيها إيجابا. بقى حضرتك خبرنا عن هالإنجازات. هلأ أنا يمكن نظرتي لليسوعية لليو اس جي تختلف عن نظرة رؤساء الجامعة من وقت هاورد بليس حمى رؤساء الجامعة اليسوعية بالوقت اللي كان أواخر العهد العثماني، أواخر عهد تفكك الإمبراطورية العثمانية بالحرب العالمية الأولى. هاورد بليس كان عنده علاقة كتير كويسة مع جمال باشا وغيره من القيمين في مزبوط. الإمبراطورية والإمبراطورية العثمانية، وقدر يحمي رواد الجامعة اليسوعية. بس من وراها الجامعتين ما كانوا قراب، كانت العلاقة توصف بعلاقة تنافسية. بس في استثناء، اللي العلاقة بين بي ونجيب طالب. نجيب طالب هو أبوه لنسيم الأولى طالب المفكر والكاتب الشهير. بما أنه مع أنه يعني
كثير بيختلفوا شخصيتهم لبي ولا نجيب طالب. الله يرحمه اثنيناتهم، وأنا شخصيتي وشخصية نسيم كمان تختلف. بس كانوا يحبوا بعض ويؤمنوا أنه عندهم مسؤولية وطنية. والرئيس ليا السركيس طلب منهم خولا أنه يكتبوا ويأسسوا يحضروا الأسس للكلية الطبية في الجامعة الوطنية في الجامعة اللبنانية. فهذا كان شغل متماسك مهم بين الجامعة الأمريكية والجامعة اليسوعية. أنا كنت أعرف شوي عنها، بي خبرني شوي. طبعا كنا نشوفهم حزك مزك عند بعضهم، بي ونجيب طالب. هيك تعرفنا على صغر شوي أنا ونسيم، ما تعرفنا أكثر على كبر. بس خبرني عنا شوي من التوقعات معين حمزي، بس لكن مدير CNRS معهد البحوث معهد العلمية البحوث الوطنية للبنان، إنه درس نسخ الطلب من الرئيس ليا السركيس لعميد كلية الطب في الجامعة الأمريكية وعميد كلية الطب في الجامعة اليسوعية إنه يتعاملوا لخلق أسس لكلية الطب للجامعة اللبنانية. فحسيت من الأول إنه لازم التعامل والشراكة بين هالجامعتين تكون أقوى. فأنا طلبت نروح، رحنا أنا وإبراهيم خوري مستشاري نزوره سليم دكاش، للأب سليم دكاش. ومن أول ما تعرفنا حسينا بارتياح، وهالارتياح صار أخوة يعني منأمن لبعض 100%. شو كان أهمية هالارتباط؟ مش بس بالتعامل والتشارك بالعلم والطب والتعليم، بس هالشراكة برأيي كانت أساس حماية التعليم العالي ككل في هالبلد. بس لكن في حكومة لبنانية قررت تواجه الجامعتين وعندها غير رؤية عن التعليم العالي في لبنان. يعني الرئيس السابق، رئيس وزراء السابق حسن دياب له حق يكون عنده رؤية لأنه عنده تجربة في التعليم العالي، ولكن رؤيته ورؤيتنا ما كان في تكامل، ما كان في تلاقي بهذه المرحلة. ومن أكثر الأشياء اللي كانت خطرة للجامعات كلها، وبس كمان خاصة الجامعة الأمريكية لأنه أكبر وأتقل جامعة ثقلا خاصة المستشفى، تحول من القسط والدفع تبع مش بس الطلاب بس المرضى بالليرة اللبنانية اللي كانت منهارة إلى الدولار. وهيدي بلا الشراكة والتأمين الكامل بين الجامعتين. اللي جهاد الزين الكاتب الباهر بالنهار، ايه اللي الملفق، انا كتير بحب كتاباته الملفت الحال عامل كتاب هلا مؤخرا وحكي عن هالمؤسستين. فانا قريت بال2014 بفتكر قبل ما استلم هالمنصب مقال كاتبه بالنهار، لانه كملت اقرا النهار انا بالغربه، بيقول انه 80% بالحضاره اللبنانيه 80% منها اساسها بهالجامعتين. قررت ابني عن هالفكرة لأنه أنا بوافق معه، مع أنه هلأ دور الجامعات الأخرى كتير زادت لمصلحة لبنان. في غير جامعات منيحة بتزيد على اللي بتقدمون هالجامعتين، من LAU والبلامند والجامعة العربية والأوزاك. في كتير جامعات ما ذكرناهم، يعني عم نقصر. بس بفتكر الأساس بإعادة موضعة التربية والتعليم العالي كانت هالعلاقة بين الجامعتين وبيني وبين سليم. ومع حكومة نجيب مئاتي الأخيرة شخصية وزير التربية اللي كمان كان يأمن فينا اثنيناتنا وحتى أكثر جماعيا.
دكتور خوري، حكينا عن الإنجاز، هيدا ضمن الإنجازات التانيين اللي وصلت الأيوبي لقبرص وأخيرا لدبي. هلا بعيد 160، وشو الرؤية للأيوبي؟ يعني شو المشاريع؟ الرؤية للجامعة، يعني فيني أوصف شيء بسيط صار بيني وبين وزير التربية والتعليم العالي بمصر، بس رحت لتنصيب رفيقنا أحمد دلال اللي كان سابقا بروفوست بالجامعة الأمريكية، راح على قطر كعميد كلية الدبلوماسية وانتقل كرئيس الجامعة الأمريكية في القاهرة. الأسباب ما فوت فيهم، كنت رئيس الجامعة الوحيد من برا اللي عم يحضر تثبيته وتنصيفه. طلب مني موعد الأحد بالليل، هو التثبيت كان الاثنين، وزير التربية، وقال شغلي ملفت كتير للعبارة اللي استعملها. كان عم بيعبر عن إرادة من الرئيس السيسي. قال لي بريزيدون، صاروا بيحبوا الفرنساوي كمان بعضهم، عنا الجامعة الأمريكية في القاهرة موجودة، نريد فرع من الجامعة. فإذا بمصر تعبير عن الجامعة الأمريكية إنه هي الجامعة، عم نحكي يمكن تأثيرنا بمصر كتير أقل من تأثيرنا بالأردن أو فلسطين أو سوريا أو السودان أو غير محلات المش موجودة جامعة أمريكية ذو مستوى عالي مثل الجامعة الأمريكية في القاهرة. أنا رأيت، وهيدي نظرتي يمكن أكون غلطان، إنه كتير تحجمت الجامعة الأمريكية في بيروت بال20 سنة 25 سنة قبل ما استلمت رئاستها كجامعة أمريكية في لبنان. نسيت شوي صداها بالعالم العربي، بالمشرق، بالبحر الأبيض المتوسط، بالغرب، ومش تحجمت، نوعا ما حجمت حالها. وأنا ما كنت راضي ولا مرتاح بهالموضوع، لأنه صارت جامعة مثل ما قلت لهم لمجلس الأمناء بس لطلبوا مني أنه أقدم على المنصب، صارت جامعة ممتازة بالأبحاث، بالتعليم، بالطب، بالخدمة الاجتماعية، بس بطلت متعلقة برسالتها. بطلت جامعة رسالية عندها رسالة متمسكة فيها. ما عم بحكي عن الرسالة الدينية، أنا علماني، بفتكر أهلي علمانية وأنا علماني، هذا ما خص إيمانه للشخص، يكون مؤمن بنظام علماني. بفتكر الجامعة الأمريكية حملت هالرسالة العلمانية، بس مهم إنه هالرسالة إنه لا تكن لهم حياة وحياتهم أفضل، نعدلها وتكون قابلة إنه تصير حضارية شوي أكتر، إنه مش بس الفرد ليكون للفرد الخريج أو الخريجة حياتهم أفضل، بس للمجتمع. وهنيك بدنا نسأل حالنا، هل نحن تقبلنا كل معنى هالرسالة؟ أنا برأيي ما كنا ملتهيين شوي بأشياء مثل التصنيف وإعادة المستوى العالي اللي كتير صار شغل منيح قبل ما جيت. بس برؤيتي للجامعة منا جامعة لبنانية، جامعة مرسخة في لبنان، بس جامعة على بعد عربي وعالمي. وعشان هيك تسأليني شو رؤيتنا للجامعة بالسنة 160، إنه ترد كل صداها العربي والعالمي وتوسع، مش توسع بطريقة غير مدروسة، بس توسع أفاقها لحتى تقدر
تخدم الشعب اللبناني والشعب الفلسطيني والعراقي والأردني والسوري اللي يمكن بيمثلوا 85% من الطلاب والمجتمع. بس ما نصغر حالنا بالمستقبل، وبفتكر عم نتقدم برأيي بهالمجال، لأنه أول شيء الفريق العملي برأيي وبرأي مجلس الأمناء يمكن هيدا أقوى فريق عملي، من نواب الرئيس للعمداء للمديرين، اللي صحلت لهالجامعة ب50 سنة. فهن قادرين إن بقبرص أو بالإيوبي أونلاين أو بكسروان إنه يحملوا هالرسالة ويوسعوا يخلوها تتنفس شوي. كنت حسها شوي للرسالة مخنوقة. يعني جذورها هون ورح تتوسع على كل المنطقة. هي جامعة أمريكانية جذورها هون، بس بدها ترجع تسترد كل تمتد هالأفق اللي كان عندها إياها بأول 50 وأول 100 سنة من وجودها. دكتور خوري، القسم الأهم هو الطلاب. حضرتك كنت طالب وكان اهتماماتكم والتحديات بالحياة مختلفة هلأ، وكمان عايشت الطلاب على فترة يعني من 2015 لهلأ. شو التحديات اللي عندهم وكيف بتشوفها؟ وين بتشوف الانكزايتي عندهم؟ وين بتشوف الصعوبات عندهم؟ كيف بتساعدون؟ الطلاب هن قلب الجامعة. يعني الطلاب بيجوا 3 4 5 سنين 7 سنين مرات وبيتركوا، بيضلوا الأساتذة والعمال، يعني الجيش الدائم تبع الجامعة. بس الطلاب الرسالة موجهة لإلهم أولا، وهذا عاد صعب للطلاب، لأنه التكنولوجيا عم تتغير بسرعة الحضارة ماشي ما ناطر حدا تطلب إذن منه. فنحن عنا صعوبة إنه ناخد هالطالب والطالبة ونخليهم يغمقوا بالجامعة، يكون وقتهم بالجامعة مشوار ثمين كتير عليهم، بدل ما تكون حلقة إنه عم بيجيبوا credentials، عم بيحققوا إنجازات، عم بيحضروا للعمل، بس بتمرق هالمرحلة وبسرعة ما ينتبهوا لها. هاي من الاشياء اللي دايما نحن خاصة بعصر الذكاء الاصطناعي شيء مهم وشيء شوي بيخوف. الشغلة التانية بتخوف الإحصاءات اللي بتفرجي إنه بهالقرن ال21 الناس عم بيدبروا أشغالهم ووظائفهم مش بناء على معرفتهم، بس بناء على معارفهم. يعني إذا بيعرفوا شخص بيفتح له المجال، هذا أهم من شو بيعرفوا. نحن عم نجرب نعمل بالانس، تسوية. المهم نحن منساعدكم بالمعارف، بس المهم مش بس شو بتعرفوا، بس إنه تمرقوا بهالمرحلة وتكونوا منفتحين على كل شيء اللي حتقدروا تختبروه. هاي أهم شيء. وبس لا يجوا الطلاب يسألونا عندهم كتير هموم. أول شيء كيف بدهم يدفعوا القسط؟ تاني شيء هل أحسن إنه يمرقوا هالمرحلة بلبنان أو بغير بلدان اللي يمكن أمنة وحياتها أسهل؟ فأنا ما شو بتقول لهم؟ بقول لهم إنه ما عندي كل الأدلة لأعطيهم جواب one size fits all اللي منيح للكل. بنحكي، بيكون في حديث. إذا بدهم يعرفوا عن تجربتي بشارك معهم، بحكيهم عن الجامعة. بس برأيي عنا شيء كتير بيقنع بالجامعة الأمريكية بهالوقت لا يقضوا هالتجربة هون، بدل ما يروحوا دغري على أمريكا أو بريطانيا أو أوروبا أو الخليج أو الصين. بلشوا ناس قليل يقولوا إنه الاقتصاد بالصين مهم، بس لاحقين على هالاشياء. المهم يحسوا إنه أول شيء الإدارة معهم بتتفهم لهم، بتسهل لهم هالمرحلة من حياتهم، تخليها تكون
مرحلة هاللي بعد 20 30 40 50 سنة حيلاقوها كانت مرحلة مش بس مهمة، بس مرحلة كفوءة ومرحلة لذيذة كمان من حياتهم، بس كمان إنه عندهم أساتذة وعمال اللي بيكونوا جنبهم ومهتمين فيهم. بفتكر من هالناحية حظهم منيح، مثل ما أنا كان حظي منيح، كان عندي أساتذة بالمدرسة وبالجامعة. حكينا بس على الأساتذة بالطبية، بس أنا بكل مرحلة بحياتي كان في أساتذة اللي كانوا يعطوني مش بس يساعدوني إنه أعرف كيف حياتي حتتقدم وشو فيني أتعلم، بس اللي كان عندهم إيمان فيي، وهن عندهم أساتذة وعمال كمان يسهلون. دكتور خوري، بنهارك في كتير تحديات، يا بتشوف مريض، يا بتشوف طالب عنده تحدياته، يا بتشوف حدا من الجامعة كمان عنده مشاكله، وبدك كمان تخطط للجامعة. وكيف وقت ترجع على البيت بشو بتنهي نهارك تترتاح وترجع تاني يوم تقلع بكامل نشاطك؟ يعني كل يوم بيومه بآخرته برجع على ماركوند هاوس إذا كنت بلبنان، أو على الأوتيل إذا كنت بأمريكا أو بقبرص أو وين ما كان. والواحد دايما عم يسأل حاله بيراجع النهار بنهاره. حقيقة أنا بلاقي حالي كتير محظوظ وكتير مبسوط بحياة الجامعة، لأنه الجامعة هي يعني شيء فريد من نوعه، هالجامعة بالأخص. حقيقة كنت بييل، كنت بكولومبيا، وكنا بام دي اندرسون وامري وبوسطن سيتي، كلهم كانوا منيح بالاي سي. بس هيدي الجامعة كل يوم فيها في تجربة بتختلف عن النهار اللي قبله، والأستاذ والتلميذ والعامل والمدير ورئيس الجامعة لازم يكونوا طلاب بعقلهم. بعده الواحد طالب بشوف شو تعلمنا بهالنهار. بعدين بحكي مع لميا طنوس شريكة العمر، بخبرها إذا فاضي كيف النهار كان، بمشي بفكر وبسمع للموسيقى. بسمع لبوب ديلن، بس بسمع كمان لأشياء حديثة وأشياء قبل بوب ديلن 400-500 سنة. M&M، بسمع لبيتهوفن وباخ وشوبان وليد زابلن وM&M وكله. وبفكر قديش نحنا محظوظين إنه نقدر شوي شوي نبطئ الزمن لنفكر قديش غنية الحياة، قديش نحنا تجربتنا كانت مليئة بالفرص، وقديه أنا شخصيا كنت هنيء بهالرفقة بهالعائلة وبهالجامعة، وكيف فيني ترجم كل شيء تعلمته لحسن وضع الجامعة بنفس الطريقة اللي كنت فكر شو تعلمت من فشلنا مثلا مع مريض ومن نجاحنا مع مريض أخرى، لنترجمها لنحسن العلم ومستقبل المريض اللي حنشوفه النهار اللي بعده. نفس الشيء كل يوم نتعلم، نفكر، نحسب، لو عنا دقيقة ولو عنا ساعة. وصراحة هلأ عندي وقت أكتر لأنه فريق العمل أحسن من ممتاز، لفكر كيف فينا نترجم كل هالمعرفة ليوم ومستقبل أحسن. يعني في شغلة بتذكرها كتير منيح، لأنه أمي كانت مش بس أم عظيمة ومحبة، بس كانت استاذة وباحثة رياضيات متفوقة. مرة بس قبلت عملوا لها محاضرة،
لأنه مرة بالرياضيات بيصير تثبيتها وشاطرة أولى بلبنان. قالت شغلة بتذكرها كتير منيح، إنه بتلاقي الرياضيات، دراسة الرياضيات، تعليم الرياضيات لذيذة ذو لذة. فأنا بلاقي الطب والعلم والريادة كلهم اشياء لذيذين. انا ما في يوم ما حسيت حالي محظوظ، وكمان هاي من الاشياء تعلمتهم من اهلي. تعمل الاشياء بشغف يعني. بشغف. هيك بالفرنش بيقولوا rien de grand ne se fait sans passion. بقى حضرتك عملت كل شيء بباشن، مشان هيك مشيت الاشياء. شكرا دكتور خوري على قصتك الشخصية والملهمة. شكرا لأنك قلت أنه القيادة بتعلم الخدمة، وشكرا لأنك قلت أنه كمان معاينة مريض بتزيد الواحد إنسانية. شكرا على كل شيء عم تعمله للجامعة وعلى كل شيء عملته ورح تعمله. وبالنهاية أنا بدي أشكر الأيوبي بعيدا 160 اللي كانت وعطول عم بتأمن للطالب، للموظف، للخريجين، ولمجتمعها حياة أفضل.